بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رزاق، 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 يا الله يا رحمن، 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 يا الله يا رحيم، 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 يا الله يا وهاب، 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 يا الله يا فتاح، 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 يا الله يا كريم، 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 يا الله يا غني، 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 يا الله يا مغني، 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 يا الله يا باسط، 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 يا الله يا لطيف، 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 يا الله يا حكيم، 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 يا الله يا حليم، يا الله يا حليم، يا الله يا حليم، يا الله يا حليم، يا الله يا حليم،
يا الله يا حليم يا الله يا شكور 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 يا الله يا نور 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه واكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رزاق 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 يا الله يا رحمن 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 يا الله يا رحيم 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 يا الله يا وهاب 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 يا الله يا فتاح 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 يا الله يا كريم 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 يا الله يا غني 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 يا الله يا مغني يا الله يا مغني يا الله يا مغني
يا الله يا مغني يا الله يا مغني يا الله يا مغني يا الله يا باسط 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 يا الله يا لطيف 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 يا الله يا حكيم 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 يا الله يا حليم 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 يا الله يا شكور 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 يا الله يا نور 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه واكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.